المبادرة معناها صناعة المستقبل، أنت تصنع المستقبل بغض النظر عن المشاكل. مثال ذلك آيفون في سوق الهواتف. آيفون دائما تتطلع للمستقبل ودائما تضع في منتجات جديدة باستمرار، وهي تقود المستقبل، تقود السوق في هذا المجال. لذلك هم لا يعني يأبهون بالمشاكل بشكل كبير، ولكن يركزون على المستقبل ويقودون السوق. السلام عليكم. حلقتنا اليوم إن شاء الله ستكون حول 5 أشياء تجلب لك الحظ. مفهوم الحظ، ما هو مفهوم الحظ؟ هل هناك إنسان محظوظ وإنسان غير محظوظ؟ الحقيقة أن الحظ لو يحلل الحظ تجده ينقسم إلى جزئين رئيسيين. الجزء الأول هو الاستعداد، كم درجة الاستعداد عندك للفرصة التي ستأتيك. الجزء الثاني هي الفرصة ستأتي سواء يعني رغبت لها أو لم ترغب، لكن الاستعداد هو دورك أنك تكون أنت مستعد لهذه الفرصة. كيف تستعد؟ بتنمية مهاراتك، مثلا بمهاراتك في مجال معين تريد تطويرها، هذه المهارة، هذا هو الاستعداد بالمعلومات، بالدراسة، بالعمل، يعني أهم شيء أن تكون مستعدا لهذه الفرصة. هذا هو مفهوم الحظ. في هذه الرحلة سنستعرض 5 أشياء مهمة ستجلب لك الحظ لو أتقنتها. الشيء الأول أو المهارة الأولى اللي هي تبنى عقلية الوفرة. ما هي عقلية الوفرة؟ عقلية الوفرة يعني صاحب عقلية الوفرة يؤمن أن الفرص تسع الجميع في هذا العالم. ليست هناك فرصة واحدة لشخص واحد وإذا أتت هذه الفرصة أنا سأخسر هذه الفرصة، لا، الفرص تسع الجميع. صاحب عقلية الوفرة دائما تجده يحب نجاح الآخرين ولا يخاف من نجاح الآخرين، دائما تجده يشارك معلوماتهم على الآخرين، دائما تجده يفرح لنجاح الآخرين لأنه يعلم يقينا أن نجاح الآخرين هو نجاح له. صاحب عقلية الندرة هو دائما يقول أن يجب أن يكون هناك خاسر ما في هذه المعادلة، يعني لا يستقيم أن يكون الكل ناجحون. فهذه إشكالية صاحب عقلية الندرة، يخاف من نجاح الآخرين، يعتقد أن نجاح الآخرين سيؤثر على نجاحه وسيفشله. عقلية الوفرة لو أتقنتها ولو تبنيتها سأضمن لك أنك ستجلب الحظ لنفسك. المهارة الثانية هي مهارة استقبال الفرص. ماذا يعني استقبال الفرص؟ الفرص كما ذكرنا أنها ستأتي، لكن المعادلة هنا هل أنت مستعد لهذه الفرص أم لا؟ هل أنت يعني مهارة استقبال الفرص عندك متطورة أم هي يعني لا زالت تحتاج تطوير؟ هناك 3 خطوات رئيسية في هذا المجال في موضوع استقبال الفرص. المهارة الأولى اللي هي جذب الفرص، كيف أنك تجذب الفرص لنفسك. جذب الفرص أو النية أنك تنوي أنك تريد هذه الفرصة هو ما يجذب إليك الفرص. كيف؟ يعني مثلا نعطيك مثال عملي، مثلا أنت مثلا تريد دورة معينة، دورة تدريبية معينة، دائما تحلم أنك أنت تريد أن يعني تحضر هذه الدورة مثلا، فقط ما عليك إلا أنك تنوي هذه الدورة في نفسك، نية داخلية أنك أنت تريد هذه الدورة، ثم تترك الأحداث تحدث والكون كما يقال يتشكل حتى يوصل لك هذه النية. بس الفرق الوحيد أنك تنوي هذه النية بنية صادقة ولا تنوي معها نية معاكسة. ما معنى النية المعاكسة؟ النية المعاكسة أنك تنوي نية ثم تنوي في نفس الوقت نية معاكسة يعني ترتد على هذه النية الأولى. مثال الحديث النبوي يقول الرسول صلى الله عليه وسلم يعني لا يقول أحدكم اللهم ارحمني إن شئت ولكن فليعزم، بمعنى الحديث يعني ما تقولش اللهم ارحمني إن شئت، لا، لما تقول اللهم ارحمني قل اللهم ارحمني، اللهم اغفر لي. هذا هو ما معنى النية والنية المعاكسة. يبقى الخطوة الأولى في استقبال الفرص هي جذب الفرصة، ثم الاستعداد للفرصة كما ذكرنا في تطوير المهارات التي تريدها لهذه الفرصة وتكون مستعد لها. النقطة الثالثة هي اقتناص الفرصة. إذا أتتك الفرصة وأنت مستعد ونويتها مسبقا فاقتنص الفرصة. لكن كذلك في هذه النقطة هناك شيئين مهمين أو شرطين مهمين لاقتناص الفرص. الشيء الأول هو أنك تكون كفؤ لهذه الفرصة.
ليست كل فرصة تقتنص، ولكن الفرصة التي أنت كفؤ لها بحيث أنك لا تؤثر عليك مستقبلا إذا كانت أنت مثلا دخلت في هذه الفرصة واقتنصتها، ولكن أدت في النهاية إلى مشاكل لك في العمل أو مثلا في مشاكل لك في مجالك. مثلا على سبيل المثال، مثلا أنت تاجر مثلا وجاتك صفقة معينة، صفقة يعني أنت ترى فيها أن هي فرصة كبيرة، لكن هذه الصفقة يعني مخاطرها عالية جدا، وبقدر أنك ستكسب فيها بقدر أنك ممكن تفشل فيها، وهذه الفشل قد يؤدي إلى مثلا تشويه سمعتك في السوق، أو مثلا يؤدي لك مشاكل في السوق. مثلا يبقى قلنا عندك شرطين: الشرط الأول أن تكون كفء لهذه الفرصة، والشرط الثاني أنك أن لا تكون مخاطر الفرصة عالية. النقطة الثالثة هي المبادرة أو كن مبادرا. الناس يختلفون فيما يتعلق في موضوع المبادرة، أو ينقسمون إلى 4 أنواع رئيسية في موضوع المبادرة. النوع الأول من الناس هم يتعاملون بالرياكتيف، بردة الفعل مع الأحداث. كلما يحدث فعل تجده له ردة فعل، لا تكون له مبادرة في البداية، بل ستكون له فقط ردة فعل. مثال ذلك الحكومات. حكومات كثير من الدول دائما تتعامل بردة الفعل، فمثلا لو حدث شق أو شرخ في طريق معين من الطرق، تجد دائما هذه الحكومات دائما تصلح هذه الطرق وتحفر هذه الشوارع باستمرار، لكن لا تجد بنية تحتية أو لا تؤسس إلى بنية تحتية قوية في هذه الطرق، بحيث أن يعني تبتعد عن هذه التعامل بردات الفعل مع هذه الأحداث. النوع الثاني من التعامل مع الأحداث هو الانأكتيف. الانأكتيف المقصود به مثلا البحث عن المشاكل. هذه المنهجية عادة منهجية البحث العلمي، عادة يتعاملون أن يبحث عن مشكلة ثم يجد لها حل، وهذه لازالت في دائرة المشاكل. الأولى في دائرة المشاكل، والثانية كذلك لازلنا في دائرة المشاكل، البحث عن المشاكل ثم إيجاد الحل لها. هذا المستوى الثاني. المستوى الثالث هو البري اكتيف. البري اكتيف المقصود بها اللي هي تنبؤ بالمشاكل أو الوقاية من المشاكل. مثلا الشركات عادة أو المؤسسات أو حتى في المصانع مثلا دائما يتنبؤون بمشاكل معينة، ثم يقومون بعمل صيانات دورية مثلا لهذه الآلات مثلا حتى لا تحدث لها مشاكل في المستقبل. هذا مستوى من المستويات، ولكن المستوى الثالث. المستوى الأفضل هو المستوى الرابع اللي هو البرو اكتيف. البرو اكتيف اللي هو المبادرة بعيدا عن المشاكل. المبادرة معناها صناعة المستقبل، أنت تصنع المستقبل بغض النظر عن المشاكل. مثال ذلك آيفون في سوق الهواتف. آيفون دائما تتطلع للمستقبل، ودائما تضع في منتجات جديدة باستمرار، وهي تقود المستقبل، تقود السوق في هذا المجال. لذلك هم لا يعني يأبهون بالمشاكل بشكل كبير، ولكن يركزون على المستقبل ويقودون السوق. كن كآيفون في المبادرة، كن مبادرا. هذه المهارة الثالثة حتى تجلب لك الحظ. المهارة الرابعة هي مهارات البحث عن المعلومة، كيف أنك تبحث عن المعلومة من مصادرها. كثير من الناس يغفل عن أهمية هذه المهارة، ولكنها مهمة جدا. إذا مثلا لو قلنا مثلا في البيت عندك ابن من أبنائك يعني عنده مشكلة معينة وتريد علاج هذه المشكلة، كيف تبحث عن حل لهذه المشكلة؟ إذا لديك مهارة البحث عن المعلومة ستجد حل لهذه المشكلة سريعا من مصادر معينة، ستجد تطبيقات معينة، ستجد يعني معارف معينة، مهارات كيف تتعامل. لكن إذا أنت لا تتقن هذه المهارة ستجد إشكالية كبيرة، ستحاول تسأل وتستشير. لكن لو أنت عندك مهارة البحث عن المعلومة ستكتفي بها، أو يعني تكون لك مهارة مهمة جدا كذلك في مجالك العملي، في مجالك الدراسي، أو في أي مجال تتقنه. المهارة الخامسة والأخيرة مهارة بناء العلاقات. العلاقات لا تبنى بعشوائية، العلاقات يخطط لها، العلاقات تبنى بمنهجية. إذا أنت تريد يعني أن تكون ناجحا، يعني كل الناجحين أو أغلب الناجحين اللي نجحوا لو تسألهم ما هو يعني السبب الكبير في سبب نجاحك، سيقول لك العلاقات. عندي علاقات واسعة، عندي علاقات نوعية. أنت كمدرب، أنت كمعلم، أنت كمستشار، كطبيب، كمهندس، مهما كانت وظيفتك، يجب عليك أن تبني كوميونيتي خاص بك، يعني مجتمع خاص بك، تبني علاقات كبيرة في مجالك بحيث أنك تطور من نفسك، بحيث أنك تجلب الحظ لنفسك. أنت بهذه الطريقة يعني لو عملت كوميونيتي خاص بك، الناس اللي هم معك سيدعموك وأنت تدعمهم. أنت تدعمهم مثلا بفرصة عمل، هم يدعموك مثلا بدورة تدريبية معينة في مجالك، بمعرفة معينة. هكذا يعني تكون المجتمع داعم لبعضه في مجالك. وبهذه الطريقة قوة العلاقات هي مهمة جدا، ومن النقاط المهمة جدا في جلب الحظ. في نهاية الفيديو أحب أن أشارككم بمعلومة مهمة جدا مفيدة تفيدكم في حياتكم العملية، اللي هي نظرية ABC لمارتن سيليغمان، النفساني أو أستاذ علم النفس الإيجابي في جامعة بنسلفانيا في أمريكا.
نظرية ABC معناها A معناها الحدث، B معناها ردة الفعل، وC معناها النتيجة. القاعدة تقول حسب مارتن سيليغمان أن نحن ليس لنا تحكم أو كنترول في A، فقط لنا تحكم في B اللي هو ردة الفعل. الحدث يحدث بغض النظر عنا نحن، ليس لنا تحكم فيه، ولكن تحكمنا يكون في B، لذلك يجب علينا أن نركز في B. إذا نحن ركزنا في B في الحدث، النتيجة ستكون وفق الحدث. إذا B تساوي C بغض النظر عن A. إتقانك لهذه المهارة سيريحك كثيرا ويجعلك مطمئنا ويعني ينقلك من التفكير السلبي إلى التفكير الإيجابي. على سبيل المثال يعني نتصور هذا السيناريو، في مثلا حدث مثلا معك، أنت يعني تسوق سيارتك ثم حدث معك حادث سير. الذي يفكر بالطريقة التقليدية أن سيغضب جدا من هذا الحادث، مع أنه إذا كان هو مثلا هو ليس غلطان في هذا الحادث، سيغضب غضب شديد وسيتشاجر مع هذا الشخص اللي عمل معه الحادث، وسيؤدي بالنتيجة إلى الذهاب إلى قسم الشرطة مثلا ثم المحاكم وتطول القضية. لكن الذي يفكر أو الذي يتقن هذه المهارة اللي هي التعامل مع بي يعني يتعامل معه يغيرها من سلبية إلى إيجابية، ويحاول أن يتفاهم ويتحاور مع هذا الشخص الذي يعني أحدث له الضرر وديا وينهي المشكلة بتعويض معين مثلا، ستنتهي المشكلة وسيذهب إلى بيته مع أهله وأولاده ويحصل على حقه. لكن الأول يعني يطول به الأمد في المحاكم وفي النهاية قد لا يحصل على حقه. إذا B تساوي C. أنت إذا جعلت B إيجابية ستكون C إيجابية وفقا لتعاملك، لذلك ركز على B. في الختام، إذا أعجبكم هذا الفيديو أرجو أن تشاركوه مع أصدقائكم وأحبابكم، يعني من ترون أنه يستفيد من هذه المعلومات، وكذلك أرجو منكم المشاركة والاشتراك في هذه القناة وتفعيل جرس الإشارة أو النوتيفيكيشن حتى تصلكم كل جديد في هذه القناة. شكرا لكم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.